تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي إشاعة تزعم مقتل الممثل رامز جلال على يد زوج الفنانة ياسمين صبري رجل الأعمال أحمد أبو هشيمة. وزعمت تلك الإشاعة أن رجل الأعمال أبو هشيمة كان مستاء جدا من طريقة تعامل جلال مع زوجته في برنامج رامز مجنون رسمي، خصوصا بعد حديث رامز جلال عن رجولة أحمد أبو هشيمة. وأضاف أن أبو هشيمة بعث دعوة للممثل رامز جلال لحضور وجبة العشاء في منزله، وعند حضوره إلى المنزل باشر بإطلاق 3 طلقات من مسدسه أمام دورة المياه. مصادر مصرية سخرت من هذه الإشاعة التي لا تمت للواقع بصلة حسب قولها، واعتبرت أنها مجرد فبركة إعلامية الهدف منها لفت انتباه الرأي العام والحصول على تفاعل المتابعين والبحث عن الشهرة على حساب الفنانين والمشاهير. وكان رامز قد استضاف الفنانة ياسمين صبري في برنامجه رامز مجنون رسمي، والذي يبث خلال شهر رمضان على قناة MBC، وحصلت الحلقة على